بنشرت التاية والجماعة يحتفلون. يلا جيب الدنبق، يلا يلا افتح. يلا يلا ابو عماد يلا. يلا. ولك شيلها. بعد بالله ربك ضيع واحد. من انت طالع سفره بدك وتبنشر فيك السيارة. وينهم؟ كلهم قاعدين. عجب خليل عجب. شوف الغراض هنا. عجب عجب يا بنجر. اخوان النية، اهم شيء النية. ابو عماد. محمود، عجب. هاي منو ابو عماد؟ ابو عماد خوش منو؟ صوت منو يا ابو عماد؟ صوت اسود شعل ابنه. شعل ابنه بعد دخل السيارة. واستدعم السيارة. هسه بنجرته يريد يبني على حياته. ما يقبل يعفو، ظل قاعد السيارة، ما يقبل يعفو. اي نزلنا كل المواد، ايش ما عجب عجب. ها قنصت؟